السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تنتمنى تكونوا بخير. اليوم غادي نحاولوا تنتمنى يكون هذا خدام. داكوغ، تنتمنى تكونوا بخير. اليوم غادي نبداو نكملوا لا سيري ديكزيرسيس ديالنا في لا شابيتر 1. دونك نبداو ديريكتوم باش بلا ما نبدا نضيعوا الوقت. ليكزيرسيس 7 هو لا ديرنيير اكزيرسيس سور لا شابيتر نيميرو 1 في لا سيري ديكزيرسيس ديالنا. دونك غادي نقرا عليكم التمرين. فهو سهل بزاف، ماشي سهل بزاف، تيطلب واحد شويه تاع التركيز، ولكن راه الا بغيتي تخدم راك غادي تخدم. دونك السؤال الاول غادي نحاول نبدا بعجاله باش نحاول نسالي هذا الفيديو هذا في ساعه. دونك لاحظ معايا، اون ايتيليزون لا غولاسيون هادي. قال لك استعمل هاد لا غولاسيون هادي، هي هادي لا غولاسيون هادي. قال لك اون ايتيليزون هاد لا غولاسيون تروفي لي كومبوزونط ديال الكراد ديال او. يعني اون ايتيليزون هاد لا غولاسيون هادي باستعمال هاد العلاقه هادي خصنا نعرفوا لي كومبوزونط ديال الكراد، يعني لي كوردوني ديال الكراد. حنا كنعرفوا ان لي كوردوني ديال الكراد بالنسبه للغوبير كارتيزيان هو دي دو او سور دي دو اكس اي بلس دي دو اي سور دي دو اي جي سور بلس دي دو زد سور فوا كا، يعني لي كوردوني اكس اي زد. ولكن حنا اشنو بغاو هما؟ بغاوها اون فونكسيون ديال لي كوردوني سيلندريك. هادي راه ديجا شفناها، ولكن دابا الجديده هي انني بغيت لي كوردوني ديال هذا ولكن اون روبير سيلندريك. قال لك استعمل هاد العلاقه، نستعمل هاد العلاقه. دابا هما باغي سولوني على لي كوردوني، دونك هادي انا ما عرفتش لي كوردوني ديالها، غادي نسميهم مثلا بي في اش. شنو هما لي كوردوني سيلندريك؟ هو غو او في و اش و زد. يعني بي في الغو بلس اي، ما نساوش اي، اورو سيلندر اورو بلس بي دو في او في بلس دي دو اش ا دو زد ك. عادي ك، لان ك قلنا هو واحد الفيكتور كما في الغوبير كارتيزيان والغوبير سيلندريك. و دي دو او ام هي ماذا؟ هي دي دو غو اورو بلس غو دي دو في او في بلس دي دو زد ك. دونك سهله، غادي نجي اورو ندير الضرب لان هنا كاين البرودوي سكالير. دونك غادي تولي بي دو غو دي دو غو بلس بي دو في غو دي دو في، لان هذا كامل كوردوني مضروب في الفيكتور يونيتير، بلس ا دو زد مضروب في دي دو زد. دابا هادي حصلنا عليها بهادي. و دي دو اشنو هي؟ اشنو هما لي كوردوني في الغوبير سيلندريك؟ هي غو او في و زد. دونك غادي تكون هي هادي راه كراد ديال اي، اما هادي راه ديفيرونسيال توتال اكزاكت. دونك هي دي سور دي ديال غو، دي دو اي سور دي ديال غو دي دو غو بلس دي دو اي سور دي ديال في دي دو في بلس دي دو اي سور دي دو زد دي دو زد. لاحظ معايا، هنا دي دو غو، هنا دي دو في، وهنا دي دو زد. دونك هادشي اللي مضروب في دي دو غو كيساوي هادشي اللي مضروب في دي دو غو، هادشي اللي مضروب في دي دو في تيساوي الى غير ذلك. دونك سهله بزاف. دونك بي في الغو اشنو هي؟ هي دي دو اي سور دي دو غو. و اش و بي في الفي هي ماذا؟ هي هنا راه بي ماشي، هنا بي ماشي تبقى، دونك بي دو زد. دونك بي دو في راه مضروبه في هاد غو، دونك حتى هي مضروبه في غو، كتساوي هاد دي دو او دي دو في زيد هاد بي زد. اشنو كتساوي؟ كتساوي دي دو او سور دي دو زد. فوالا، ها هو التعبير ديالنا. دونك ها هو الكوردوني، هذه هي الكراد ديال اي. دابا لاحظ معايا هنا، هاد بي هادي خصني نعرف شحال كتساوي. دونك هنا راه مضروبه في
فغو، دونك نقسم عليها تولي 1 سور غو. دونك اشنو هما لي كوردوني ديال الكراد؟ نمسح دابا هادشي. لي كوردوني ديال الكراد اشنو هما؟ لي كوردوني ديال الكراد بدل ما نقول انا بي في الغو غادي نجي نقول دي دو او، هنا ديال او غادي نقول دي دو او سور دي دو غو سويفون او غو بلس، وبدل ما نقول بي بي دو في او في، هذيك بي دو في ها هي التعبير ديالها 1 سور غو دي دو او سور دي دو في او في بلس، وراكم عارفين شنو غادي نقول من بعد دي دو او سور دي دو زد كا. دونك فين هما الكوردوني؟ ها هما لي كوردوني، ها هما لي كوردوني، ها هما لي كوردوني. فهمنا هاد لابارتي؟ فهمنا؟ اللي ما فهماش يقول ما فهمناش ونعاودوها من جديد. غادي نمشيو دابا بغاوها باش بلي كوردوني سفيريك، هو دارت في الترتيب ديالو ار تيتا دو في، قال لك حدد لي كوردوني ديال الكراد ديال او اون كوردوني سفيريك ار تيتا في. دونك نحتفظوا هنا على الترتيب عافاك. دونك بنفس الطريقه اشنو هي دي دو اي؟ ما عرفتش لي كوردوني ديالها نسميهم مثلا ا دو ار او ار، لان هادو هما لي فيكتور يونيتير او ار او تيتا او في. فهمنا؟ دونك ا دو ار او ار بلس ا دو تيتا او تيتا بلس صافي. دابا راكم فاهمين شنو غادي نقول ا دو في او في. هادشي كامل مضروب مضروب في دي دو او ام، لو ديبلاسمون ديال دي دو او ام. دونك هنا دي دو او ام غادي يكون هو دي دو ار او ار بلس غادي تكون ما حفظهاش، خاصني ضروري نجبدها وغادي نضيع الوقت. انا ما باغيش نضيع الوقت لان التليفون على قد الحال. دونك نقلبوا عليها فين كاينه، قلبوا عليها فين هي. فينك دي دو او ام دي فوالا ار دي دو تيتا ار دو دي تيتا او تيتا بلس ار سينيس دو تيتا او في. منين جبنا هادي تقول لي راه ما كانش تتشبه لديك اللي لقينا. غنقول لك ان حنا لقينا هنا نسينا واحد الحاجه، غادي تكون ار سينوس دو تيتا دي دو في دي دو في او في. دونك هاد ار سينوس تيتا لاحظ معايا بالزربه، هذا هو السفير ديالنا، هذه هي غو وهذه هي ديك الزاويه اللي كنت قلت لكم في كدور بديك او في كدور هكا، وهذه هي لو بوين ام. هاد غو هادي اشنو هي غو؟ لي كوردوني تيميزو ليا الغوبير سيلندريك. انا لي كوردوني اللي عندي هي مالا ار تيتا في، ما كايناش غو. دونك هاد ار خصنا نعوضو بشي حاجه بدلاله ار ولا تيتا ولا شي حاجه. دونك هادي الا درت ليها الازاحه غتعطيني هاد الضلع، وهاد الضلع اشنو كنعرفوا حنا على هاد الزاويه؟ هاد الزاويه هي تيتا اللي شنا. دونك هادي ما هي الا السينوس. دونك فين هي ار؟ هي هادي ار، هي المسافه ما بين او ام، هي هاد المسافه هي ار. دونك هاد المسافه هادي مالها؟ هي ار سينوس دو تيتا شناها. دونك داكشي علاش حيدنا غو وعوضناها بار سينوس دو تيتا. دونك نفس اللي مضروبين في ار مضروبين في او ار. دونك ار دي دو ار دي دو ار. نحاول نصغر، لا نحتاج عاوتاني لي سباس بليس ا دو تيتا مضروب في ار دي دو تيتا بليس ا دو في مضروبه في ار في كلشي في السينوس ديال تيتا دي دو في. وهذه في الغوبير. شنو هو الغوبير اللي عندنا؟ هو ار تيتا في، يعني دي دو اي في هذه الحاله هي مالها؟ هي دي دو اي سور دي دو ار
plus d2u sur d2 θ d2 θ plus d2u sur d2 phi d2 phi. لاحظ معايا هنا d2r d2r d2 θ d2 θ d2 phi d2 phi. دونك هاد ار كتساوي هاد التعبير. دونك لاحظ معايا ا دو ار شنو كيساوي؟ كيساوي دي دو اي سور دي دو ار، و ا دو تيتا راح مضروبه في ار دي تيتا مضروبه في ار، دونك ار كتساوي هاد دي دو اي. حلو فهاد دي دو تيتا ثم ا دو في مضروبه في ار سينوس دو تيتا ار سينوس دو تيتا دي دو اي سور دي دو في. هذا راه ممكن تعتبروه درس تمرين في نفس الوقت. داكوغ. دونك نحيد هاد الطريقه هادي اللي وصلتني، نقدر نمسحها. دونك لاحظ معايا، دونك هادي هي الكراد ديال اي، هاي الكراد ديال اي. بدل ما نقول ا اي غادي نعوضها بهذا التعبير، ها هي دي دو اي سور دي دو ار. ا دو تيتا بدل ما ندير ا دو تيتا نعوضها بالتعبير ديالها. هنا عندنا ا دو تيتا مضروبه في ار، دونك نقسم على ار هنا وهنا غادي تولي 1 سور ار دي دو اي سور دي تيتا. هنا تولي 1 سور ار 1 سور ار دي دو اي سور دي تيتا، دونك او ار بلس ا دو تيتا فين هي؟ هي 1 سور ار دي دو اي سور دي دو تيتا بلس هنا عندنا ا دو تيتا ار سينوس دو تيتا، دونك نقسم على ار سينوس دو تيتا تهبط لتحت غتولي 1 سور ار سينوس دو تيتا. دونك دابا نمسح هاد الشي 1 سور سينوس ار دو تيتا ار سينوس دو تيتا اشنو كتساوي؟ فوا دي دو اي سور دي دو في مضروبه في دي دو في المتجهه ديالنا. هنا راه نسينا واحد الاو تيتا، الفيكتور او تيتا زائد 1 سور ار حنا كان ار سينوس دو تيتا ار سينوس دو تيتا دي دو اي سور دي دو اش دي دو في او في. وهادشي راه منطقي. هنا لا فارياسيون ديال اي ار راه سويفون او ار، دونك صحيحه. ار هاد ار راه غتكون كونستانت، دونك عندنا غير لا فارياسيون ديال تيتا سويفون او تيتا، لان قلنا ان او تيتا هذا هو الصفر ديالنا، قلنا ان او تيتا هي هادي وهذه هي تيتا، دونك او تيتا هاد الزاويه غتكون كتغير بحال هكا، دونك غاديه بهاد سويفون هاد الفيكتور يونيتير اللي هي تتكون طونجونت للتراجيكتوار. وبالنسبه ل 1 سور سينوس دو هاد الشيء راه غيكون كونستونت فوا دي دو اي سور دي تيتا سويفون او تيتا، دونك هذا هو لي كوردوني. دونك لاحظ معايا فين هما لي كوردوني اللي بغيت، هاهم. ودابا شوف لي كوردوني ديال الغوبير سفيريك، قارنهم مع لي كوردوني ديال الغوبير سيلندريك، وقارنهم مع حتى الغوبير كارتيزيان. غادي تلقى انه لي كوردوني ديال الكراد ديال او في الغوبير كارتيزيان سهل من لي كوردوني ديال لي كوردوني ديال الكراد ديال او في الحاله ديال الغوبير سيلندريك، وسهل وكذلك راه هذه تتكون سهل من الاخرى. دونك غادي يعني اوردر كرواسون، يعني غادي وكنصعبوا شويه بشويه. تنتمنى تكونوا فهمتوا معنا هاد البارتي، وبهذا ليكزارسيس راه كنساليو لا شابيتر نيميرو 1 ليكزارسيس نيميرو 1. ننتقلوا ان شاء الله لا سيري الثانيه، ولكن في لا سينيماتيك دو بوان ماتيريال. لا سينيماتيك دو بوان سون شونجمون دو ريفيرونسيال، يعني حنا كاينين في السينيماتيك. لان علاش لا شابيتر نيميرو 2 ولا شابيتر نيميرو 3 راه حنا عندنا لا ديتيرميناسيون ديال الفيكتور دو فيتاس لا فيكتور داكسيليراسيون،
par la méthode directe et en utilisant le changement de référentiel. هادو كيتسماو سينيماتيك. غير هو حنا دابا في لاتيت دي ديالنا جاي راه غادي نعتمدوا على لا سينيماتيك، ولكن صافو دي غادي نحددوا الفيكتور بوزيسيون، فيكتور دو فيتاس، فيكتور كذا، ولكن ما غاديش نخدموا في لو شونجمون دو ريفيرونسيال حتى التيت ديال الاخر. دونك التيت ديال اللي غادي يكون جاي غادي يكون تيتعلق بالكالكول ديريكت. تنتمنى تكونوا فهمتوا معنا هذه البارتي. اللي ما فهمش يطرح السؤال وشاركوا هادشي مع الاصدقاء ديالكم باش تعمل فائده للجميع. ديروا لنا جيم، ديروا لنا تعليق، شجعونا فيه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.